تقريبا الرزنامه معنا قريبه لبعضها. يوم 16 ماي هي اخر مباراة في البطوله. النادي الافريقي يحب يلعب بالسبت، يضغط على المنافسين تاعو يلعبوا بالاحد ولا؟ لا، احنا ما يقلقناش تلعب بالسبت ولا بالاحد، معناها ça revient au même، معناها بالعكس يمكن. اليوم عديتوا نهار مرتاحين. اليوم مرتاحين، نتفرجوا اليوم نتفرجوا، فهمت؟ لكن انك تحط la pression معناها على المنافس تنجم تكون une motivation de plus بالنسبة للمنافس نتاعك. اذا انت تربح يولي هو motivé باش يربح المقابلة نتاعو، donc ترجع نفس الحكايه. c'est pas évident، فهمت؟ بالنسبة للكرات الثابتة اكيد انا قاعدين نخدموا برشا في الكرات هذيا. يمكن النجاعه في المدة الاخرى ما كانتش كما يلزم، خاصة معناها شفنا ال période الاولى اللي النادي الافريقي سجل العديد من الاهداف، soit sur des balles arrêtées، معناها des coups francs ولا des corners. اش قلت؟ ما نعرفش الاحصائيات بالضبط، مع بتحفظ كلمت انا يعني. صحيح، الفترة هذه معناها النجاعه ماهيش موجودة tout simplement، معناها l'exécution تاع les tirs في les balles arrêtées هذوما ماهيش كما يلزم. نذكر فقط لكن نرجع تاع النادي الافريقي، تفضل. نرجع شوية juste على فتحي بالنسبة لحكاية معناها يحكي على اللياقة البدنيه. اللياقة البدنيه. la fraîcheur physique. la fraîcheur، oui، c'est pas la même chose، c'est pas le même contexte. شو ماتش قفصه حاجة وماتش حمام الانف حاجة اخرى. ماتش قفصه المقابلة الكل كانت النادي الافريقي يتحكم في مجريات المقابلة الكل، donc automatiquement هو يهز ال rythme، هو يلزمه يهز ال rythme باش ينجم le maximum de buts. ماتش حمام الانف لا، معناها تقريبا كما كان لطفي يحكي تويكا 2-0 تقريبا المقابلة انتهت، فهمت؟ il fallait gérer معناها. ما نظنش. تعرف علاش؟ انا كي شفت المباراه علاش قلت انا العامل البدني، معناها la fraîcheur physique؟ حتى à 2-0 النادي الافريقي il a passé à 5 défenseurs. لا، c'était autre chose، c'était سامحني سامحني. c'était un choix. Oui، il a passé à 5 défenseurs. Il a mis Tra à la place de Zohair. Il a mis trois pivots اللي هو غندري وناتر وساليفو، معناها pour garder vraiment le 2-0. C'est pas انا نحكي راهو la fraîcheur النادي الافريقي. هذا débat راهو يجاوبونا عليه مباريات، لازمنا نقدموا شوية خاطر حصتنا مازالوا عندنا سبع مباريات. شو هذا ça n'a rien à voir avec la fraîcheur physique، c'était plutôt un choix tactique، معناها احنا اخترنا هكاك على اساس حاجتين مهمين. اول حاجة نادي حمام الانف ولا يلعب deux attaquants، اول حاجه. ثاني حاجة عامل الريح اللي كان موجود شويه، il fallait gérer la profondeur معناها في الظهر. تجرب حاجه، تجرب. حطينا deux axiaux على deux attaquants، حطينا ليبيرو باش ينجم يكوفري الناس الكل. تذكير بالرزنامه تاع النادي الافريقي، ان عندها شبيبة القيروان في الدار، عندها تتحول المنستير، ثم تستقبل بنزرت، ثم تمشي المستقبل جابس، تستقبلوا الترجي الرياضي التونسي في اطار الدربي، وتنهيوا الموسم مع ترجي جرجيس. باش نرجعوا نحكيوا على النادي الافريقي بعد شويه، لكن هشام جيرا، التقييم التحكيم في المباراة هذه ضد النادي الرياضي لحمام الانف. انا.